واحد ديال بلس انفيني هادي سيمي كونفيرج، يعني باش نتحققوا منه حاليا. سيمي كونفيرج يعني انها ليست ابسوليومون كونفيرج. إذن أولا نبين بأنها كونفيرج. نستخدم طريقة دابل واحد ديال بلس انفيني ديال سينوس تي سور تي دي تي. ميثود دابل، نستخدم ميثود دابل. يقول ميثود دابل أنه إذا كان لديك انتجرال ل h x فوا جي x، وكانت انتجرال من صفر إلى x أو أي شيء من صفر إلى x دو جي x، أي الدالة الأصلية. هذا هو المقصود هنا. بلس انفيني إلى أي شيء. x يعني الدالة الأصلية لجي x. طبعا نغير، يمكن نضع هنا x وهنا x. نغير هذا، نضع هنا t مثلا. يعني value absolue للدالة الأصلية لجي x تكون أصغر من قيمة ما m، وكانت الليميت انفيني دو h x تساوي صفر، فهذا يعني أن هذه الدالة كونفيرج. نطبق نفس الشيء على هذه الدالة. نأخذ جي x هي سينوس تي. إذا انتجرال من زيرو فيغ تي مثلا دو جي x دي تي دي x هو كوسينوس أو ناقص كوسينوس الدالة الأصلية للسينوس ناقص كوسينوس تي. حسنا ناقص كوسينوس تي. إذا نضع له القيمة المطلقة ناقص كوسينوس تي. في هذا المجال واحد إلى بلس انفيني هو كوسينوس، والقيمة المطلقة لكوس تي. ونحن نعلم جيدا أن القيمة المطلقة لكوسينوس تي هي أصغر من أو تساوي واحد. إذا ام في هذه الحالة هي واحد. ثم نضع اش لإكس، الخطوة الثانية اش لإكس هي واحد على تي، يعني ليميت انفيني دو اش إكس هي ليميت انفيني واحد على تي هي صفر. دونك كونديسيون رقم جوج متحقق. إذا هذه كونفيرج، ولكن هل هي ابسوليومون كونفيرج أم لا؟ بالنسبة لأبسوليومون كونفيرج لا أظن أنها ابسوليومون كونفيرج، لسبب بسيط هو المقام الخاص بها. إذا أولا نستنتج بأن هذه دالة كونفيرج. نحاول أن نقوم بأنها ابسوليومون كونفيرج. إذا مجددا القيمة المطلقة لواحد على بلس انفيني لسينوس تي سيغ تي دي تي التي تأكدنا من أنها كونفيرج أصغر من أو تساوي انتغرال واحد إلى بلس انفيني لقيمة مطلقة لسينوس تي على تي. طبعا القيمة المطلقة لتي في المجال واحد إلى بلس انفيني فهو كل مجال موجب. بالنسبة لتي دونك القيمة المطلقة لتي هي نفسها دي تي، والقيمة المطلقة لسينوس تي يعني أصغر من تساوي واحد. لا نقسم كل شيء على تي، هذه أصغر من تساوي واحد على تي. نحن نعلم جيدا أن انتغرال من واحد إلى بلس انفيني ديال واحد على تي ديفيرج، وبالتالي هذه الدالة محصورة بين قيمة الكونفيرج لهذه و بلس انفيني، يعني غير محصورة من الجهة الثانية.
إذا فأنا لم أستطع بأي وسيلة من الوسائل نبين أن value absolue خاصة به تكون converge. وفي الكور يوجد أن انتغرال من 1 إلى بلس انفيني لسينوس تي sur t أس ألفا دي تي إذا كان ألفا يصغر أكبر من 1 فإنه absolument converge. حسنا. وإذا كانت ألفا بين يعني أصغر من تساوي 1 محصورة بين 0 و 1 فإنه converge فقط. حسنا. هذا كل ما يخص هذا الانتغرال. وفي حالة أخرى فهو ديفيرج. إذا ننتقل للسؤال المالي. يمكنكم فقط أن يعني تبقوا حافظين لهذه الأشياء. تيغرام 1 إلى بلس انفيني سينوس تي سور تي. إذا كان سور تي فهو سور تي، و تي هنا هي 1، ألفا هنا هي 1، دونك راهو كونفيرج فقط وليس أبسوليمون كونفيرج. دونك سيمي كونفيرج. صحيح. كي لا نؤخر الفيديو أكثر من كل هذا. Y بريم دوز Y فكوس إكس إكسبونسيال إكس. أول شيء يطلب منك هو حساب يعني السوليسيون إكوازيون هوموجين. إذن هذا هو أول شيء يطلبونه في هذا المكان. بالنسبة للإكوازيون هوموجين سي Y بريم موان دوز Y إيكال زيرو. السوليسيون خاص بها يمكننا حسابها تريدون ذلك. حسنا هي ديد Y بارابور إكس. ديد إكس تساوي دوز Y. نرجع Y إلى هذه الجهة. تعطينا ديد Y سور Y إيكال دو ديد إكس. حسنا. ديد إكس تضرب فيها في كلا الجهتين ثم أقسم على Y في كلا الجهتين. خرج لي ديد Y على Y تساوي 2 ديد إكس. إذا نقوم الآن بالانتقال هنا والانتقال هنا. أبليك إلين Y تساوي دوز إكس بلس كونستانت طبعا. ندخل بالدالة إكسبونونسيال. إذا Y تساوي إكسبونونسيال دوز إكس بلس سي. إذا ما هو إلا إكسبونونسيال سي فوا إكسبونونسيال دوز إكس. إذا إكسبونونسيال سي هو عبارة عن كونستانت نعتبره لامدا. دونك لامدا فوا إكسبونونسيال دوز إكس. حسنا. لامدا إكسبونونسيال دوز إكس هو نفسه لامدا إكسبونونسيال دوز إكس. نمر للسؤال الموالي. لدينا أنتيليزون لا ميثود دو فارياسيون لا كونستانت. صراحة هذه ليس لدي أي فكرة عليها إطلاقا. ديك السبب سوف أحاول الإجابة بطريقتي وكل شيء. إذا لديك هنا سينوس إكس وكوسينوس إكس. صحيح. سينوس إكس وكوسينوس إكس. إذا سوف نأتي بمتغيرين ألفا وبيتا مثلا. نضرب ألفا في كوس إكس وبيتا في سينوس إكس ونقوم بالمجموع ديال مجموعهما. بما أنه لديك هنا فقط كوس إكس ليس هناك كوس دوز إكس أو كوس كاري دو إكس وليس هناك أي شيء. إذا سوف نعمل فقط بكوس إكس وسينوس إكس باعتبار كوس إكس مشتقة ديالها هي موان سينوس إكس وسينوس إكس مشتقة ديالو هو كوسينوس إكس. ولدينا هنا إذا إكسبونونسيال إكس. إذا إكسبونونسيال إكس سوف يبقى. كان هنا إكسبونونسيال إكس أو إكسبونونسيال دوز إكس أو إكسبونونسيال موان إكس أو إكسبونونسيال أي شيء فسوف يبقى يعني سوف يكون محفوظ. دونك Y الدالة سوف تكون هي كيو إكس إكسبونونسيال إكس. لدينا هنا إكسبونونسيال إكس سوف يبقى هذا إكسبونونسيال إكس. إذا سنأخذ هذا كيو إكس. إذا Y بريم أولا. Y بريم ما هو إلى كيو بريم دو إكس إكسبونونسيال إكس زائد كيو إكس إكسبونونسيال إكس الذي هو إكسبونونسيال كيو بريم دو إكس بلس كيو إكس في إكسبونونسيال إكس. إذا لدينا Y بريم موان دوز Y إيكال كوس إكس فإكسبونونسيال إكس
نعوض y بريم بقيمتها هي كيو بريم كيو بريم دو x زائد كيو x فوا اكسبونونسيال x ناقص جوج نعوض y كيو x فوا اكسبونونسيال x تساوي كوس x اكسبونونسيال x. نختزل اكسبونونسيال x تبقى لدينا هنا كيو بريم زائد كيو x موان دو كيو x. دونك تعطينا كيو بريم دو x موان كيو x إيكالا كوس x. إذا هكذا نقول قد اختزلنا الدالة الأصلية إلى دالة أبسط. إذا في هذه الحالة يعني ما هو احتمال أن يكون كيو x شيء آخر ما دون كوسينوس x وسينوس x. إذا سوف يكون فقط مكون من كوسينوس x وسينوس x. إذا نأخذ ألفا وبيتا appartient à R بحيث أن كيو x هي ألفا كوس x زائد بيتا سينوس x. صح؟ إذا كيو بريم ل x هو بيتا كوس x ناقص ألفا سينوس x. طبعا نشتق هذه ومشتقتها هي نفس هذه. إذا نعوض هذين كل في مكانه في هذه الدالة. إذا بالنسبة لكيو بريم هي بيتا كوسينوس x ناقص ألفا سينوس x ناقص كيو x. إذا ناقص ألفا كوس x ناقص بيتا سينوس x تساوي كوس x. نعمل كوس x وسينوس x. لدينا كوس x عندها بيتا وعندها موان ألفا. إذا بيتا موان ألفا كوسينوس x. ثم بالنسبة للسينوس عندنا موان ألفا موان بيتا. إذا تعطينا موان ألفا بلس بيتا سينوس x كتساوي كوس x يساوي كوس x. دونك الآن كوفيسيون في هذه الجهة لكوس x وكوفيسيون في هذه الجهة لكوس x. بالنسبة لهذه الجهة عندنا بيتا موان ألفا. بالنسبة لهذه الجهة عندنا واحد مضروب في كوس x. إذا سوف نقوم بيتا موان ألفا تساوي واحد. بالنسبة للحالة الثانية عندنا في هذه الجهة ألفا بلس بيتا وفي الجهة الثانية عندنا صفر فوا سينوس x صفر. إذا سوف تعطينا ألفا بلس بيتا إيكالا صفر. من الثانية نستنتج أن ألفا تساوي موان بيتا. إذا من الأولى إذا عوضنا فيها ألفا إيكالا موان بيتا ستعطينا دو بيتا إيكالا أن امبليك كو بيتا إيكالا أن سور دو. دونك ألفا إيكالا موان بيتا إيكال موان أن سور دو. إذا وجدنا الحلين هما ألفا إيكالا موان أن سور دو بيتا إيكالا أن سور دو. أن سور دو إي أن سور دو. دونك فنعوضهم في كي دو إكس. كي دو إكس هي كي دو إكس وضعنا هذه هي ألفا فوا كوس إكس زائد بيتا فوا سينوس إكس. إذا سوف يعطينا الآن إيكغيك غير مباشرة. إيكغيك هي إكسبونونسيال إكس على 2 عملنا به 1 على 2. وعندنا ألفا هي التي تسبق عندها كوسينوس وبيتا هي دونك سينوس إكس ما كوسينوس إكس. إذا لم نرتكب أي خطأ في عملية حسابية فالنتيجة هو هذا. نقارنه مع النتائج هنا. إذا لدينا إكسبونونسيال إكس سور 2 إكسبونونسيال إكس سور 2 سينوس إكس ما كوس إكس إذا هذه هي الإجابة الصحيحة.
A, B, N, coefficient de Fourier. F, alors, si F est une fonction paire, impair et... إذن سوف أقوم بشرح مبدأ كيف تعرف أيهم يساوي صفر ولماذا. إذا نتفق أولا على الشيء أولا، وهو أن التكامل هو المساحة. التكامل هو المساحة بين لا كورب et l'axe des x, l'axe des abscisses, l'axe des abscisses. Donc أولا لدينا أ إن، سوف نعرف أ إن متى سينعدم. أ إن واحد على بي انتغرال موان بي فيغ بي دو اف لإكس كوس إن إكس دي إكس. إذا كوس إن إكس هي دالة زوجية بير، ونحن نعلم أنه يعني أولا نأخذها كقاعدة، يعني دالة زوجية نأخذ امبير مضروب في بير يعطينا امبير، ثم امبير مضروب في امبير يعطينا بير. دالة زوجية يعني دالة فردية مضروبة في دالة زوجية تعطينا دالة فردية، دالة فردية في دالة فردية تعطينا دالة زوجية، ثم دالة زوجية دالة زوجية بير فوا مضروبة في دالة زوجية بير تعطينا دالة زوجية. الحالة الوحيدة اللي تعطينا دالة فردية هي امبير فبير، لكن بشكلين مختلفين. إنه مثل ضرب ناقص واحد في واحد وناقص واحد في ناقص واحد، ناقص واحد في ناقص واحد يعطينا واحد، ثم ناقص واحد في واحد يعطينا ناقص واحد، ثم واحد في واحد يعطينا واحد. نفس الطريقة نفس الشيء. إذن امبير فوا بير يعطينا امبير، امبير امبير بير، بير امبير امبير. حسنا. إذن ولدينا تكامل ل ان، ومثلا رسمنا كوب هنا تكامل خاص به. إذا نحن نعلم جيدا أن الدالة الزوجية تكون بهذا الشكل، مثلا موان بي فيغ بي، والدالة الفردية تكون بهذا الشكل. المهم رسم تقريبي واحد. إذا هذه بي وهذه موان بي مثلا. إذا مساحة هذا الجزء موجبة. إذا كان إلى الأسفل ستكون مساحته سالبة. المهم المساحة غير منعدمة، دونك الانتغرال يخالف الصفر في حالة بير. في حالة امبير اعترض دالة فردية، فإن هذه المساحة هي نفسه هذه المساحة، لكن هذه مساحة سالبة وهذه مساحة موجبة. إذا مجموعهما يساوي صفر. إذا هنا يساوي صفر، هنا يخالف الصفر. هنا يساوي صفر يخالف الصفر. إذا لكي تكون ان تساوي صفر فيجب على هذه الدالة أن تكون فردية، ونحن عندنا قوس دالة زوجية. إذا دالة زوجية مضروبة في دالة فردية تعطينا دالة فردية. إذا الحالة الوحيدة هي أن تكون اف لإكس دالة فردية. حسنا. ان تساوي صفر إذا كانت هذه بير، نو، يجب أن تكون امبير دالة فردية. إذا تكون امبير، إذا هذه السيتوياسيون صحيحة. نفس الشيء بالنسبة للدالة بي ان، واحد على بي انتغرال بي فيغ بي اف لإكس سينوس ان اكس دي اكس. هذه الدالة الآن فردية، هذه امبير. دالة فردية.
إذا الواجب على هذه أن تكون، يعني لكي تنعدم بي ان واجب على هذه أن تكون دالة زوجية، تكون دالة زوجية، يعني واجب عليها أن تكون دالة بير زوجية. إذا عندنا هنا فونكسيون اف بير، ألوغ بي ان كيساوي زيرو. إذا الإجابة الأولى صحيحة والإجابة الثالثة صحيحة. سي اف فونكسيون ان بير ألوغ، يعني وبيوس دي خاطئتين. بالنسبة للإجابة أو، si f est une fonction qui vérifie les conditions du théorème de Dirichlet, alors la série de fonctions associée à f. بالنسبة لهذه هذه العبارة صحيحة، لأن هذا هو ما كتب في الكور بالضبط، يعني تؤول هذه هي التيوريم، نعم تيوريم دو ديريشليت، هذا ما تقوله بالضبط. إذا حقق أي فونكسيون كونديسيونها فإنها تؤول، فإنك الدالة تؤول إلى اف إكس. تو ريبونس يدوس لا، هناك بعض الإجابات خاطئة. Soit f une fonction de p périodique définie 0 pour moins p0 1 pour x0 p. بما أنها تساوي الصفر في هذا المجال، دونك إذا أتينا إلى هنا فسوف نقوم بالتشطيب على المجال من p إلى 0، سيبقى فقط المجال من 0 إلى p. On désigne A une Bn de coefficient de Fourier. coefficient. إذا بالنسبة لعبارة A0 فهي A sur P moins P لا P de f de x، هذا إجابة ظاهرية طبعا. AN هو نفس هذه، ثم A0 إذا قمنا بحسابه نحسب A0 هي 1 sur P intégrale 0 vers P de عندنا f de x تساوي واحد، إذا واحد مضروب في كوسينوس لا واحد انتغرال دو واحد. إذا بالنسبة لهذه هي x sur p دو زيرو فيغ p. إذا عوضنا p سوف تعطينا p على p هي واحد، ناقص إذا عوضنا صفر سوف تعطينا صفر. إذا الإجابة هي واحد، إذا صحيحة. وبنفس الطريقة إذا حسبنا n واحد على p intégrale 0 vers p de f de x est 1 cosine x cosine x ديال x. لدينا الدالة الزوجية cosine x، يعني هي sinus in x على in p from 0 vers p de 0 vers p de 0 vers p. Si on remplace p à la place de x, on aura ici sinus de np. Sinus de np égale à 0. Sinus de np égale à 0. Ici, on remplace 0 ici, on a sinus de 0 égale à 0. Donc, ça vaut à 0. Et donc, an égale à 0. Les coefficients Bn vérifions. Pn, la relation de Pm, c'est celui-là. 1 sur P intégralement P vers P f de x sinus nx dx. Et si on calcule Pn, on aura ce résultat ici. C'est la dernière question de ce examen. Donc, نحسب Pn. sur P intégrale de 0 vers P sinus in x dx 1 sur P cosinus ناقص سأعيد كتابته. إنه ناقص cosinus n x sur n fois p de 0 vers p. Si on remplace x par p, on aura cos np. Cos np c'est moins 1 cos n. إذا نأخذها كقاعدة، فcos np
هو نفسه ناقص 1 أس إن. حسنا، هذا ظاهر على ما أظن. كذلك sinus de n pi sur 2 سي أوسي موان 1 أس إن. صافي، خذوها كقاعدة، خذوها كقاعدة، خذوها كقاعدة. ناقص 1 أس إن. حسنا، خذوا هذين كقاعدة عندكم. كوس ان بي يقال ناقص 1 أس إن، سينوس ديال ان بي سيغ 2 يقال موان 1 أس إن. إذا عوضنا ان هنا صافي يعطينا ناقص 1 أس إن على ان فوا بي. نعوض فيه صفر سيعطينا زائد كوس صفر هو 1 على ان بي، هذا سيعطينا 1 ناقص 1 أس إن على ان بي، وهي نفسها الموجودة هنا كما ترون، 1 ناقص 1 أس إن على بي ان ولا ان بي نفس الشيء. إذا قد قمت بتصحيح هذا الإكزام بمجهودي الشخصي، وأتمنى أن يكون الشرح قد أعجبكم. ولا تنسوا التفاعل معي باللايك وباشتراك الأشخاص المشتركين يومنا هذا. أرجو منكم الاشتراك في هذه القناة ونعمل لايك إذا أعجبكم الفيديو، وكذلك تعليق جميل منكم. شكرا جزيلا لكم. وأيضا لا تنسوا مشاركة هذا أو كل فيديوهاتي مع أشخاص آخرين، أصدقائكم الذين يدرسون معكم، وأيضا في مجموعة واتساب وفيسبوك وغيرها. وشكرا لكم، أتمنى يكون الشرح قد أعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.